هي الفراخ دي فيها دم؟ كتير من الناس لو جم كلوا الفراخ ولقوها بالمنظر ده بيقرفوا منها ويرموها ويفتكروا ان فيها دم، لكن ده بيكون بسبب ظاهره علميه اسمها بون داركنينج، ودي بتحصل لما بنطبخ فراخ مجمده صغيره عمرها من 6 ل 8 اسابيع، وده لان عظمها بيكون طري، وده اللي بيخلي نخاع العظم اللي جوه العظمه يطلع ويصبغ العظم واللحم اللي حواليها باللون الاحمر. فلو لقيت الفراخ بالمنظر ده وما لقيتش فيها ريحه زفاره ما تتسرعش وترميها.